وأخيرا مسكوا المافيا ورجعتي بالسلامة. شكرا، الله يسلمك يا رب. عفوا. بس مش عارفة، بتقول ألما ولما إنهم اليوم متجايين علي، مش عارفة ليش، غريب الموضوع. صح، ليش؟ سيدرا لازم ننتقم بأي شكل. بس انت متأكدة إنه اللي بنسويه صح؟ أكيد صح. أخ، المشكلة خايف أحكي لسيلينا إنه ما بدي وأصير أنا معاهم نفس الإشي، تصير تتنمر علي وتجمع شلتها الثانية علي. أنا هذا هو بس اللي خايف منه. في إشي سيدرا؟ لا لا لا. كويس. تمام. شو تأمروني؟ واحد ice coffee. وأنا بدي ماتشا. ماشي، هسه بحضر الطلب وبيجيلكم. لو سمحتي. نعم. بدنا نغير الطلب. اطلبوا. بدنا عصير، 2 عصير برتقال. تأمروا. تفضلوا طلبكم، وهي اللعبة بتيجي مع العصائر. ايش هاي اللعبة؟ مفكرتنا صغار؟ روحي من هون. اسكتي شوي يا سيلينا. لا. خلص أنا آسفة، آسفة. خلص أنا آسفة. آسفة يا سيلينا، مو قصدي أزعلك، بس إنه يعني إيش هي، يعني كيف أقول لك، تعبت بالطلب. يلا بدكم إشي؟ بدنا ألعاب، إحنا فكرتنا صغار، لو شايف معنا صغار بتجيب ألعاب. صح صح، معك حق. الصراحة قلقنا على الأولاد كثير. الصراحة ما توقعت يرجعوا، الحمد لله رجعوا. الصراحة ما توقعتش يرجعوا بعد كل وأنا؟ اللي صار، وطلعوا أولادنا الأبطال. تصدقي هذا الموضوع؟ إيش طلبكم؟ 2 كوكيز و2 قهوة. وأغلبك تكون القهوة سادة. يسلموا إيديكي. وإيديكي. استني شوي، الطلب بس رح يجي. okay. 2 قهوة سادة و2 كوكيز. تمام تمام، هسه بسويهم. خلينا نسرع. تفضلوا، هاي طلبكم. يسلموا إيديكي. إيديكي. غلبتم حالكم، لا غلبة ولا إشي، أهم إشي المصاري. مصاري الزبون بيهمنا، قصدي راحة الزبون. ايش؟ اوعك تضيع علينا الزباين. لا اصلا هم حبوني، كيف كيف والله، والله اسلوبي بجنن. يلا روحوا، يمكن انتو نفسيات بس والله اني شاطر يا زلمة. خلنا ناكل كوكيز على الارض، والله انها زاكية. ايش بيسووا هذول؟ شكلي راح اطردهم، عيلة اغبياء والله العظيم. ايش واحد قاعد برقص وباكل كل الكوكيز الموجودة بالمطبخ وبنهف على الجميع، والثانية ساكتة ولا كأنه في اشي وراها. يلا يلا، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. زلمة بضحك كثير، شايفة بكل اهم اشي المصاري، اقصد اهم اشي راحتكم. والله العظيم انه بضحك، يعني ندار خلص كل يوم باجي هون، كل يوم. يلا يا اختي يلا سرعي. طب استنى، انت مو همك غير النودلز؟ يلا لو سمحتي سوي لي شعري بتسريحة ثانية. تمام ماشي. يلا شكرا شكرا. مشط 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 مشط. زاكي زاكي والله العظيم انه زاكي. تذوقي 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 يا انسة تذوقي. لا. يلا ذوقي ذوقي. حل عني. إيه شكرا لك يعني، يلا bye. ايه انتي هون؟ ايه اهلا اهلا، شو بتسوي هون؟ جيت اغير تسريحة شعري لاني زهقتها. يلا معاكي حق. يلا انسة ندى اعملي لها لانك كملتي مني. يلا ماشي تمام. عملنا تسريحات زي بعض بجننوا صح؟ صح كثير حلوين، wow. تعالي نروح. اسمعي، اظن انه سيلينا وسيدرا، سيلينا وسيدرا بخططوا على اشي، انا هيك بحس ما بعرف ليه. صح اكيد، يعني لانهم متنمرات رح يعملوا اشي ويتنمروا علينا فيه. المشكلة انا خايفة يعملوا اشياء غير عن المعتاد، هم لحد الان ما سووا لي اشي، بس بحس سيدرا مغصوبة انها تعمل الاشياء اللي بتعملها سيلينا. مبين على سيدرا دايما خايفة من الأماكن اللي بتعملها. هسا أنا بحثت كثير عن شو اسمها سيلينا، فبحكوا إنه معاها شلة، فعشان هيك هي بتخاف سيدرا. شكله هيك. خلص سيبينا من سيدرا وسيلينا، تعالي نروح وننبسط. يلا نروح نشرب ice coffee ولا ماتشا ولا ايش حابة؟ خلص ice coffee أسكى. يلا let's go. شو طلب؟ شو طلبكم؟ 2 ice coffee وبدنا كمان كرواسان. انت شو حابة؟ خلص كرواسان. يلا let's go. شكرا. 2 كرسو كرسوا ايش اسمه؟ كرواسان. كرواسان. تمام يلا هسه بعطيكم احلى كرواسان. كرواسان. يا سلام، بس لازم يقيموني مليون على قد ما انا شطور يعني. مبين. ايش حكيتي؟ ولا اشي ولا اشي. ماشي خلص. مرحبا واهلا وسهلا، هون معنا معكم الشيف. خلاص معكم الشيف الجميل الرائع والراقص المحلى. المهم شو اسمي كان؟ محمد. انتو الآن سأجلب لكم ال ice coffee، هل أنتم مستعدون؟ لا لا يعني خلصنا، وين ال ice coffee؟ هسه بجيبه. يا ربي روحهم ولا هي حلوة. انت بتفكر كل الزبائن راح يستحملوا زناختك؟ اكيد يعني، ما انا حلو اصلا. شو انت مفكر انه كلهم بدهم يستحملوا؟ انت بس تستحمل حالك. لا والله معك حق، يعني مثلا اضحك. خلص اسكتي اسكتي. تفضلوا. شكرا. طريقة حكيك مستفزة، ممكن تغيرها؟ لا يعني عشانكو، عشان ارضي الناس اغير؟ خلص كسرتوا خاطري، سلام. على فكرة ال ice coffee زاكي مع انه الزلمة ثقيل دم. عن جد. ذوق الكرواسان. yummy yummy ماسكاه. صحيح، وين لما؟ لما صراحة حكت انه رايحة مع ابوها مشوار، ممكن رايح يجيب لها العاب، بتعرفيها بتحب كثير الالعاب. زي الاطفال بس عادي يعني. صراحة انا بحب الفرق. ايه اسف لاني ما اقصد، شوفي انا يابانية فلا بقلي اني احب اليابان. صح صح. بابا حكى انه بكرة ممكن يودينا على العقبة. wow هذا اشي كثير حلو. الصراحة متحمسة. شو رأيك نترك ابوي وتودوني انتو على العقبة، نروح انا وانتي ولما وتعرفوني على الحضارة الأردنية وبعديها نروح على البتراء. اشي كثير حلو، بنروح مع بعض. نعم، ونستمتع. وعلى القلعة مثلا، هيك اشياء. والله كثير متحمسة. تمام. متى نخليها؟ بكرة؟ بكرة إن شاء الله. إن شاء الله.